الدراري، ملي يكون عندكم شي projet الرجوله خدامين عليه، تفرضوا على البشر وما تقولوش لبنادم شنو كديروا. شوف، مزيان انك، انا متفق معك، مزيان انك كتبغي ت partager، تعرف ال feedback ديال الناس، تعرف الناس شنو غيقولوا et cetera. ولكن غندوي معاك، انا ما ندويش معاك بالعين بنادم ولا الحيتيات ديالنا حنا في la culture marocaine ديال غيضربوك بالعين ويعقدوا حوائجكم بالكتمان. انا ندوي معاك d'un point de vue scientifique. شي le fait انه ال brain، الدماغ ديالنا، ملي كيشوف انه دويتي على داك ال projet وبنادم كيبدا يشكر فيك، برافو عليك، تبارك الله عليك، كمل هادشي كدير هذوك، لا انت كتكون خديتي la récompense. donc دماغك اصلا خدا la récompense، il s'attend pas à une autre récompense. donc انت ملي كتفيض على البشر، ملي كتبقى تخدم ونهار انك كتخرج داك الشيء، دماغك اصلا كيقول راه مازال la récompense جايه، مازال انني غادي نوصل لداك الشيء وغنوصل ليه عاد باش غادي ناخذ la récompense ديالي. donc كتبقى تستنى انت في هذاك ال achievement اللي غادي دير. donc الدراري، بالرجوله، تفضوا على البشر. كما كنقولوا حنا عندنا في كازا، كنقولوا واحد ال terme كازا على البحر، فهمتي؟ ديال تفضوا على البشر، كازا على البحر. حتى ان شاء الله انكم ملي تخرجوا الخدمة ديالكم ديروا boum، ديك الساعة كلشي بنادم غيسمع بكم، ديك الساعة غادي تكونوا achievيتو داك الشيء وداك la récompense كلكم كتستاهلوها. bye.